انا سميتي عبد السلام، كنخدم شيفور ديال الطاكسي صغيرة في وسط المدينه. مرة كنشد الليل ومرة كنشد النهار. واحد النهار كيف العادة خدام، هذاك النهار بالضبط كنت شاد الليل، كانت شي 12 ديال الليل بحال هكا. هزيت كرسه ديال راجل ومرتو وصلتهم للطبيب. المهم خلصوني ومشاو بحال. بقيت واقف حدا داك الطبيب، بقيت كنتسنى، قلت يمكن تجي شي كورسه. من داك النهار كانت الشتا خيط من السما والضبابه، ما جا حتى شي واحد. قلت انزيد شي شوية يمكن يبان لي شي واحد غير في الطريق. زدت واحد 50 متر بحال هكا، بانت لي واحد المراة لابسه الابيض وواقفه في ديك الشتا. بقات فيا الصراحة. اول حاجة قلت مع راسي هذه باينة عدمت ليها راجله حيت لابسه الابيض. وقفت هوت الزاج، ما هضراتش معايا، طلعت نيشان اللور. تحركت شوية قلت لها فين غادية لاله، ما جاوباتنيش. قلت خليها على خاطرها. هزيت عيني في المراية كنقلب عليها ما كتبانش ليا. شوية دورت وجهي فاش شفتها تخلعت لدرجة كسيريت بالجهد بالطاكسي، كنت غادي ندير كسيده. حبست ما رجعت، قدرت نعاود ندور مورايا. شافت فيا في المراية ديال الطوموبيل، عينيها كبار حمر من الداخل وكيخلعوا. ركزت الشوفه فيها وهي تقول لي بصوت غير قليل وغير بشوية، ديني البلاصة الفلانية. عطاتني العنوان. بقيت انا غادي وكنقول مصاب غير دغيا نوصل باش نحطها في ديك البلاصة ونمشي في حالي. بقيت غادي في الطريق كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كنقولها وكنعاود. ما كاملاش جوج ديال الدقائق وقفني واحد السيد شير لي بيدو، حبست الطاكسي. قبل ما يقول لي فين غادي قلت له غير طلع. طلع السيد قال لي فين غادي نوصلو، قلت له انت نوصل السيدة وديك الساعة نديك. هو يقول لي اين السيدة واش كتضحك معايا، راه ما كاين حتى واحد. قلت له لا لا ها هي مورايا. كنقول بحال هاد الهضرة وانا مخلوعه. كيدور وكيقول لي لا راه ما كاين حتى واحد. واش اسيدي انت كتخيل؟ تخلعت ما عرفت راسي ما ندير. واش هاد السيدة كنشوفها غير بوحدي؟ قال لي واش هادي شي جنيه؟ بدا كيضحك بالجهد وكيستهزئ. شوية وانا كنسمعو كيغوت، ديك المراة غتشدو بجيفه من اللور، بقى كيسيل ليه من العينين. وقفت الطاكسي بلا ما نحس وبقيت مصدومة. المنظر اللي كان قدامي كان مرعب. داك السيد اللي كان قدامي خرج من الزجاجة ديال الطاكسي وكيبان لي تلاح في الخلا. جات حدا ودني وقالت لي زيد ولا ما غيعجبك حال. فين هو اللسان اللي غيهضر؟ رجلي كيرشفوا، يدي كنسوق وانا ماشي هو هذاك. وصلت لديك البلاصة فين بغات تمشي، قالت لي تسناني هنا راجعه. غير هي خرجت مشات وانا كسيريت بالجهد وهربت وبقيت غير صايق، كيبان لي غير نمشي للدار وصافي، ما بقيت باغي بو خدمة. في الطريق وانا غادي وهي تبان لي واقفة في الطريق، عاود بقيت غادي هارب منها. باش وصلت للدار بلاصتي باش نخرج، كنعلي عيني في المراية كتبان لي جالسة اللور وكتضحك واحد الضحكة خبيثة، عينيها كبار حمر. هبطت عيني لتحت كيبان لي عندها رجلين ديال البقرة. بقيت كنفتح الباب ديال الطاكسي باش نخرج، ما بغاتش تفتح. كنبكي بالدموع وكنقول لها الله يخليك ما فتحي لي الباب بغيت نمشي بحالي. وهي كتضحك وكتقول لي بواحد الصوت غريب علاش ما درت داكشي اللي قلت لك. بدات الطاكسي كتكسيري بوحدها وغاديه، ما كنتش انا اللي صايق، كنغوت ربي اللي خلقني وما كاينش اللي يسمعني. كان ديك الساعة صباح الصباح تقريبا. قالت لي من اليوم ما غاديش نتفارق عليك. ما حسيتش براسي حتى فقت لقيت راسي ناعس حدا واحد القبور. كان ليل، ما عرفتش شحال داز ديال الوقت وانا تما. القبور بالليل كيخلع، الدنيا خاوية ما كاينش الحس. كنسمع الصوت ديال الدياب من البعيد بحال راني في شي غابه. كنسمع الصوات ديال الناس كيهضروا وديك الهضرة ما مفهوماش، ديال الضحك والضحك الناس مجموعين وداك الضحك ما مفهومش. كنشوف هنا ولهيه ما كاين والو غير الظلام. شوية كنسمع الصوت ديال شي رجلين جايين لعندي، وليت كنهضر بالجهد وبوحدي كنقول واش شي حد هنا. بالخلعه ما قدرتش نتحرك من بلاصتي. واحد شوية وهي تبان لي مرا لابسه البيض جاية قاصداني. كانت نفس المراة اللي هزيت في الاول في الطاكسي، محيده الشال من راسها، عينيها كبار اللي ما عمرني غنساهم، حمر فيهم الشر، كتشوف فيا نيشان. قالت لي انا جبتك لعندي، شحال قدك تهرب مني؟ قلت لها وانا كنبكي بالخلعه، الا لا شنو بغيتي مني؟ شنو درت لك؟ ياك انا لاله درت فيك غير الخير ووصلتك. قالت لي يا اما دير داكشي اللي غادي نطلب منك يا اما غادي نقتلك هنا وندفنك. انا بقيت كنرجف، قلت لها انا شنو درت لك؟ خليني نمشي بحالي انا مزاوق. ما حدي كنرغبها وهي كتضحك وكتقول لي اش داك النهار الاول تهرب مني، غادي تعيش في الجحيم. قلت لها شنو ندير؟ قالت لي غادي تحفر على الموتى باش ندير عليهم السحر. انا ما قدرتش، قلت لها واش حماقيت؟ بقيت نبكي، ضربتني بواحد العصا، كنتلاح شي قوة كتدفعني، كنتلاح هنا وهنا وكنرجع نوض. هزيت ديك الفاس، انا كنضرب داك القبوره ويدي كيرجفوا وهي كتضحك بالجهد. بقيت كنقرا القران في نفسي، كنقرا وكنقرا بالخلعه وكنترعد. هو شوية وكيبان لي شي واحد كيضوي بال pelle وجاي عندنا. بقيت كنعيط له، كان هو العساس ديال القبور. فاش قرب وشافها تخلع، بدا كيقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، انا بالله والشرع، انا بالله والشرع، واش انتي انس ولا جن؟ بقى ملهي معاها وانا نهرب. حطيت داك الفاس وهربت، بقيت هارب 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 وهي تبعاني. كيبان لي حتى العساس ديال القبور هارب معايا، السيدة تبعانا وحنا هاربين. غير خرجت من ديك المقبرة بانت لي الطريق، زدت كنجري وانا كيبان لي واحد الضو، داك الضو اللي جاي وانا نحبس. غمضت عيني، ضربتني طوموبيل. ما عرفتش كيفاش وقع لي حتى ضربتني، ما حسيتش براسي. فقت مخلوع، لقيت راسي في الدار طايح من الناموسيه وكنقطر بالعرق. هادشي كامل كان كابوس عشتو في ليلة واحده، حلم خايب كان غادي يقتلني بالخلعه.